البنات البارح حمستوني فاش بارطاجيت معكم واش دايرين شي تجهيزات ديال العيد بزاف. قلتوا لي راه حنا موجدين الحويجات ديال العيد واخا ما تكونش الذبيحة باش نستقبلوا العائلة وداكشي. Alors اليوم جيت لكازا، كنت دايزه من هنايا من المعارف حدا centre بن عمر، بان ليا واحد la boutique بحال راني داخل، بحال راني كاين في شي مول في الامارات. المخاوير، العبايات، العطور العربيه، داكشي واعر. دابا غنقيس معكم المخاوير والعبايات، نبارطاجي معكم البلاصة ونبارطاجي معكم la page الا بغيتو تكومونديو شي حاجة وتختاروا معايا اش من مخور جا معايا. شوفوا لي البنات هاد style هذا ديال العباية تركيه، كتجينا عباية هماويه. تشوف ديالها بعدا ما نعاودش لكم. شوفوا ليا كتجي فيها la veste ديالها بحال هكا اللي كتعطيها واحد الجمالية رائعة مع الفولار ديالها. شوفوا لي les détails كيفاش كتجي من اللور، grande taille. راه vraiment غادي تضرعوا مع هاد le magasin هذا، surtout البنات اللي ما كيلقاوش عبايات على قدهم. معاها كذلك الفولار ديالها. وشوفوا لي les détails اللي كيجيو في اليدين شحال كيحمقوا. هذه اللي كتجي كلها بالتنبات من الفوق حتى لتحت، وتنبات فيها عاوتاني في اليديدات ديالها واحد العقيق، اللهم بارك. شوفوا لي la classe، عرفتوا كتجي vraiment ثقيلة هماويه مع الفولار ديالها حتى هي في هاد la couleur هذا ديال الصيف ديال هاد la saison. هادي حتى هي كتجي حتى هي منبته من الكميمات وهنايا من الفوق حتى لتحت الثوب ديالها بارد. شوفوا لي البنات الموف الخطير، شوفوا لي داكشي ملكي يا اختي. عشاق الموف بلا ما تسولوني هادي واش غناخذها حيت غادي ناخذها. شوفوا لي كتجي كلها منبته ب les strass، ال foulard حتى هو كله كيجي ب les strass. الفامه ديال هاد العباية هذه القطرية اللي كتجينا بحال هكا بحال style ديال الفراشة، حتى هي كلها عامرة بالعقيق، كلهم بعدا منبتين بالعقيق. هذه la création ديالهم باش تكونوا عارفين، وراه vraiment عندهم un large choix د العبايات. اي نوع د العبايات غادي تبغيوهم غادي تلقاوهم عندهم. دابا غير كنقيس لكم شي شوية منهم وغادي نوريكم tour في ال magasin باش تاخذوا فكرة، لانه عندهم بزاف ديال العبايات. هنا غادي نوريكم غير شي شوية من هنايا، وراه غادي تجيو عندهم le magasin كيف قلت لكم في centre بن عمر، اولا la page ديالهم راه كيديروا la livraison، غتلقاوهم عندهم كلشي. اي حاجة غادي تشهاوها في العبايات. شوفوا ليا هادشي شحال غزال وكيحمق، وجميع اللوينات simples واللي فيهم les strass واللي فيهم العقيق اللي منبتين بالعقيق، اللي كيجيو transparents كيتلبسوا فوق المخاوير. المهم كاين عندهم كلشي. شوفوا لي هاد البنات، شفتها ما قدرتش ما نقيسهاش لكم لانه ما غاديش تبان الا وتقيسات. شوفوا لي les détails اللي كاينين فيها من هنايا، غزاله كتحمق، وحتى هي كيف قلت لكم منبته بالعقيق ونفس ال détail كاين فيها في الكميمه ديالها. بالنسبة للبنات غادي تشوفوني هاد العبايات هادو كتلقاوهم بحال هكا محلولين، كاينين اللي فيهم العقيدات على حسب نتوما. الا بغيتو فيهم العقيدات راهم كيصايبوا لكم نفس العباية كيضيفوا لكم ليها العقيدات ديالها. كنتو بغيتوها هكا تلبسوها محلولة فوق جين اولا فوق روب كيخليوها لكم بحال هكا، كيبقى le choix لكم نتوما. يا بنات المخاوير كيجيو عندهم مخيطين، كاينين المخاوير توب وكاينين اللي كيجيو مخيطين على حسب la taille ديالكم. كاينين عندهم من سمول حتى ل 2 XL 3 XL، كتختاروا اللي بغيتو. كيجيوكم المخاوير بحال هكا مخيطين، فيهم هنايا هاد السيوره هادو باش كتحسبوهم على حسب la taille ديالكم، وفيهم des couleurs واعرين. شوفوا لي بعدا غير les détails ديال المخور شحال كيحمقوا. كاين هاد la couleur هذا، شوفوا لي اللوينات شحال كيحمقوا. كاين هاد le vert، كلهم كيجيو بالفولارات ديالهم. شوفوا لي هذا شحال واعر، وهذا couleur هو اللي خارج tendance هذا العام هذا. وكاين هذا، وهكا كيفاش كيجيو ملبوسين. وكاين البنات عندهم حتى هاد العبايات هادو اللي كيجيو transparents اللي كتقدروا تلبسوهم فوق المخاوير. مثلا كانت عندك شي عراضه شي مناسبة وما بغيتيش تمشي directement بالمخوار، كتلبسي ليا هاد العباية transparente وكتمشي على. شوفوا لي البنات عاوتاني هذا راه جايبين لكم الوان ديال هاد la saison هادي. شوفوا لي حتى هو كيجي بعدا تشوف كله كيجي كيلمع، عاوتاني العقيق كيحمق ب les strass. فيه يا لاله هاد اللوين، كاين orange، كاين هاد ال bleu هذا ciel orange بال vert. شوفوا لي كلهم فيهم العقيدات على حسب la taille ديالكم، وكلهم فيهم les tailles. كاين كيف قلت لكم البنات كاين من سمول حتى 2 XL كيف كتشوفوا. حتى 3 XL. حتى 3 XL. ها نتوما كلشي غادي يلبس اختي هاد العيد المخاوير، اختي مخيطين بلا ما تبرزطي مع خياط، بلا ما تشدينو كاع الخياط، كلشي عندهم واجد. شوفوا لي البنات هذا تا هو شحال كيحمق، عرفتوا راه غادي تختاروا اللوينات، عندهم le choix في اللوينات، داكشي كيحمق. شوفوا لي عاوتاني غادي نزيدو فوق منه هاد العباية القطرية اللي حتى هي كتجي transparente، اللي كيتلبسوا فوق المخاوير، فوق المخور، كتجي غزاله كتحمق. شوفوا لي البنات هاد القنيضرات هادو سعوديين، كيجيو هكا كلهم عامرين ب les strass وبالعقيق، كيجيو فنين. كتجي بالمجدول ديالها، ولا بغيتو تلبسوها بلا مجدول كتجي بحال هكا ليك اولا لماماك اولا لاي واحد. فيها المينه حتى هي، وحتى هي كتبدا من ال M حتى 3 XL. راه كيف قلت لكم وغيبقى نقول لكم انه راه كاع les tailles غادي تلبسوا وغادي تبرعوا ليا مع هذا ال magasin. شوفوا لي الالوان، وكاين بزاف ديال الالوان اخرين. وكيف قلت لكم البنات كاينين المخاوير اللي كيجيو اتواب واعر، وكاينين البنات المخاوير اللي كيجيو تويبات اللي بغيتو نتوما تخيطوهم. Voilà هادو كيجيو حرير ايطالي 100%، la qualité ديالهم واعره. كاينين فيهم حتى هما بزاف ديال اللوينات. Voilà léopard لاله طاقة الثراء. ودابا البنات غادي ندوزو les parfums، وكاين عندهم جميع العطور العربية بما فيهم العطر ديال القصه. كاينين la collection جديدة ديال القصة اللي يلاه تحطات، راها كاينه disponible عندهم ب des prix اللي هما raisonnables، وزائد داير لكم واحد la promo زوينة surtout البنيتات اللي غادي يدخلوا من عندي. كاين البنات كاين هذه يلاه خرجت جديده، كاين هذا le pack هذا اللي يلاه خرج. حتى هو ديال les parfums ديال القصه، كيجيو فيه ثلاثة ديال العطور. نتوما بغيتو تاخذوا le paquet تقدروا تاخذوا، بغيتو تاخذوا غير وحيده كتقدروا تاخذوها على حسب اللي بغيتو نتوما. هاد العطر حتى هو ديال القصة حتى هو بجديد، حتى هو كاين عندهم. الاولاد اللي بغاو العطر ديال القصة noir حتى هو كاين عندهم. بالنسبة les parfums ديال ابراهيم القريشي حتى هما كاملين كاينين عندهم. هاد ال collection هادي ديال ريف حتى هي كاينه عندهم. وكاين البنات هاد le pack هذا حتى هو ديال القصة راه باقي جديد، كيف قلت لكم كتاخذوا وحيده اولا تاخذوا le pack كامل. وبالنسبة le pack الغزال اللي خرج هذا في الفالنتاين، فيه البارفان وفيه المخماريه، كيجي cadeau اللي هو زوين حتى هويا، اولا بغيتي تفرحي به راسك حتى هو راه كاين عندهم وب quantité اللي هي كبيره. وكيف قلت لكم راه داير لكم des promos زوينين.